بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد أمين. إخواتي الأحباء، نكمل موضوعنا إلهنا إله المستحيلات. أخذنا بعض أمثلة من العهد القديم، ناخد النهاردة بقى إلهنا إله المستحيلات بعض أمثلة من العهد الجديد. طبعا العهد الجديد في الأناجيل الأربعة وأعمال الرسل وبعض أمثلة من تاريخ الكنيسة. يعني في الأناجيل الأربعة بسرعة كده يكفي ان احنا نشوف ان ربنا يسوع كان بيقدر يقرأ الافكار ويعرف الغيب، ودي طبعا محدش يقدر يعملها غير ربنا. ظهوراته المتعددة بعد القيامة مش هنقدر نذكرها دلوقتي، لكن دي تدل على انه هو اله المستحيلات، ظهر كتير قوي بعد قيامته. في معجزات خاصة بالرب نفسه هناخدها دلوقتي حالا، وفي معجزات عامة بقى عملها ما تدخلش تحت حصر. يعني مثلا معجزات متعددة كتيرة قوي وبالجملة، يعني مش يشفي واحد ولا اتنين، كان بيشفي بالجملة وكان بيعمل الكلام ده للجميع بدون تمييز. في معجزات بقى أجراها الرب يسوع وهو طفل في أرض مصر، برضو مش هنقدر ناخدها دلوقتي، والمعجزات دي بتؤيدها نبوة في الكتاب المقدس. وفي معجزات خاصة هو عملها، والمعجزات الخاصة دي تنقسم لأربع أجزاء بسيطة، هي أنه أقام موتى، أخرج شياطين، معجزات تدل على سلطانه على الطبيعة، ومعجزات تانية خاصة بشفاء المرضى وبالذات الأمراض المستعصية. المعجزات الخاصة بالرب نفسه خاصة به هو نفسه ربنا يسوع، ودي ما تقدرش حد يعملها ولا حد يقدر يعمل عشرها حتى، تدل على لاهوته إن هو إله المستحيلات. يعني مثلا ولادته من عذراء، ما سمعناش ولا هنسمع ان حد اتولد من عذراء. يضاف اليها مثلا ارتقاد يوحنا المعمدان وهو جنين في بطن امه، تحية للرب يسوع في لوقا 1. الجنين المعمدان ارتقد تحية للرب يسوع وهو في بطن العذراء، وده في بطن اليصابات. وكمان ولادة يوحنا المعمدان من اليصابات وكانت عاقر في مرقس 1. من ضمن الحاجات اللي خاصة بالرب نفسه حادثة العماد نفسها، يكفي ان الاب شهد ليه من السماء وقت العماد في متى 3، والروح القدس حل على المسيح في شكل حمامة برضه في متى 3. في يوحنا 1 معجزة تانية تدل على انه اله المستحيلات، ان هو شاف نثنائيل وهو تحت التينة، ودي محدش يعرفها غير نثنائيل وامه طبعا ربنا. قال له قبل ان دعاك في لبس وانت تحت التينة رأيتك، وما يعرفش حد الحكاية دي خالص غير ربنا طبعا ونثنائيل وأمه في يوحنا 1. معجزة تانية تدل على لاهوته حادثة التجلي، وازاي الآب يشهد ليه وقت التجلي في متى 17 ومرقس 9 ولوقا 9. كمان في حاجة تانية حصلت في يوحنا 12، الآب شهد ليه كده مرة وبيتكلم بيقول ايه: أيها الآب مجد اسمك. بيكلم أبوه السماء بيقول له مجد اسمك. يقول الكتاب فجاء صوت من السماء مجدت وأمجد أيضا. الآب شهد له. على الصليب معجزة تانية كبيرة قوي، خروج دم ومية من جنب المخلص لما طعن بالحربة بعد ما سلم الروح على الصليب في يوحنا 19. أي واحد بيموت ما بيخرجش منه مية، اللي هو السائل البلازما، ده خرج من جنب المسيح دم وماء يدل على لاهوته. قيامته المعجزية من بين الأموات طبعا محدش ينكرها، دي كلها تدل على انه اله المستحيلات قام من الموت او من بين الاموات، ودي تلاقوها بقى في متى 28 ومرقس 16 ولوقا 24 ويوحنا 20. كمان دخوله العلية بعد القيامة مرتين والابواب مغلقة، دخل يوم القيامة على التلاميذ ما كانش معاهم توما، ودخل بعدها ب7 ايام الحد اللي بعده وكان توما موجود، اللي بنسميه حد توما، ده في يوحنا 20. التلاميذ كانوا مجتمعين بسبب الخوف من اليهود. فايه بقى الحكمة في كده؟ زي ما ربنا يسوع خرج من بطن العذراء وبتوليتها مختومة، خرج من القبر وهو مغلق برضه ودخل العلية والابواب مغلقة. ليه؟ لانه بمنتهى البساطة اله المستحيلات. صعوده للسماء ضد الجاذبية الارضية دي برضه تدل على انه اله المستحيلات، ضد الجاذبية ويصعد، ودي تلاقوها في مرقس 6 ولوقا 24 واعمال 1. الحقيقه كل اللي ذكرناه ده واللي هنذكره بنسميه احنا كبشر معجزه. يعني ايه معجزه؟ يعني يعجز العقل عن ادراكها، لكن بالنسبه لربنا ما يعصرش عليه امر، لان هو الله القادر على كل شيء.
أما بقى بخصوص المعجزات الخاصة اللي عملها ربنا يسوع المسيح، هناخد منها بعض أمثلة أنتوا عارفينها أغلبكم. إقامة الموتى، طبعا احنا عارفين إنه أقام ابنة يايروس، وأقام ابن أرملة نايين، وأقام لعازر من بين الأموات، مش كده؟ بعد 4 أيام من موته. وكمان في معجزة حصلت لو تتذكروا يوم الصلب، إن القبور تفتحت وقام كثير من أجساد القديسين الراقدين. دي معجزة كبيرة قوي. يوم الصلب القبور تفتحت وقام كثير من أجساد الراقدين. أما عن إخراج الشياطين فطبعا ده بخلاف الشياطين اللي أخرجهم بالجملة من ناس كتير. هناخد شوية أمثلة بسيطة. إخراج روح نجس في المجمع يوم السبت، يعني الناس مجتمعة بتصلي وأخرج روح نجس في المجمع. إخراج 7 شياطين من مريم المجدلية لو تتذكروا. مرة شاف مجنون أعمى وأخرس في متى 12، وقال عنه الفريسيين لما ما قدروش يكذبوا المعجزة قالوا هو عمل معجزة بس بقوة بعلزبول رئيس الشياطين، أخرج الشياطين. طبعا المسيح رد عليهم وأفحمهم. مرة أخرج 6000 شيطان لاجئون من شخص واحد، وكانوا في بعض الأناجيل بيقولوا إن هم مجنونين 2 في كورة الجدريين، أو اسمها كمان كورة الجرجسيين في متى 8 ومرقس 5 ولوقا 8. أخرج لاجئون بالفرنساوي ليجيون، ليجيون يعني فيلق، والفيلق في الجيش يعني 6000 شيطان. أخرج 6000 شيطان من المجنونين. مرة شافوا أخرس مجنون عليه شيطان. ومرة شافها ابنة المرأة الكنعانية. المرأة الكنعانية كان عندها بنت، والكتاب يقول إنها كانت مجنونة جدا، أخرج الشيطان من بنتها. وشاف مرة غلام به شيطان بعد ما نزل من على جبل التجلي. الولد ده كان بيسرع، يعني بيجيله صرع وبيتألم شديدا، ويرمي شوية نفسه في المية وشوية في النار. شافها المسيح برضه. ومرة أخرج شيطان، الكتاب بيقول كده أخرج شيطانا أخرس، يعني الراجل أخرس وعليه شيطان. وبرضه الناس القوم من الفريسيين قالوا أصل ده بيبقى على زبور بيخرج الشياطين. ومرة شافها بقى المرأة المنحنية، ست عندها أتب كده وكان عليها شيطان. يقول كده المسيح انتوا زعلانين ان انا شافتها وهذه، وشافها في يوم سبت، يقول كده عليها وهذه وهي ابنة إبراهيم، دي بنت أبونا إبراهيم قد ربطها الشيطان 18 سنة. سلطانه على الطبيعة، انتوا عارفين معجزات المسيح على الطبيعة. يعني أفكركم بشوية، النجم اللي ظهر للمجوس ده على فكرة ما كانش نجم عادي، مش وقته طبعا نتكلم عن تفاصيله، لكن يوحنا الزبير فهم بيقول كان قوة إلهية في شكل نجم. تحويل المية إلى خمر في عرس قانا الجليل في يوحنا 2. معجزة صيد السمك الكتير لما اختار بقى بطرس واخوه اندراوس ويوحنا واخوه يعقوب، دي في لوقا 5. تهدئة العاصفة لما انتهر الريح وتموج المياه، دي معجزة كبيرة قوي. طبعا معجزة ال5 خبزات والسمكتين وازاي أشبع الجموع، ودي على فكرة المعجزة الوحيدة اللي مذكورة في ال4 أناجيل، في متى 14 مرقس 6 لوقا 9 ويوحنا 6. معجزة مشوا على المية، دي تدل على أنه إله المستحيلات، بل بالعكس خلى كمان بطرس الرسول يمشي على المية في متى 14 ومرقس 6. غير معجزة ال5 خبزات والسمكتين، في معجزة تانية بعدها اسمها معجزة إشباع 4000 ب7 خبزات وقليل من صغار السمك. مش 5 خبزات، لا 7 خبزات بس السمك ما قالولناش عدده، قالوا قليل من صغار السمك في متى 15 ومرقس 8. معجزة برضو تانية لو تتذكروا اسمها معجزة الإستار. الإستار ده عملة، اللي قال لبطرس روح ارمي السنارة هيطلع لك سمكة، افتح فاها هيطلع لك إستار. الإستار ده قيمته 4 دراهم، ادفع عني وعنك لأن دي ضريبة الهيكل، كل واحد يدفع درهمين. فقال له هتطلع إستار قيمته 4 دراهم، روح ادفع عني وعنك. بالسنارة ربنا عارف وخلى بطرس يصطاد السمكة دي. معجزة غريبة جدا بس فيها لعنة، يعني ما تعودناش نشوف المسيح بيعمل معجزة ويلعن. الوحيدة اللي فيها لعنة لما لعن ايه؟ انتوا فاكرين شجرة التين غير المثمرة في متى 21 ومرقس 11. وقت الصلب حصلت معجزة كبيرة جدا، حصلت ظلمة على وجه الأرض كلها من الساعة 6 إلى الساعة 9. عشان كده تلاحظوا إن بيطفوا النور في الكنيسة الفترة بتاعت من الساعة 6 للساعة 9.
برضو وقت الصلب حصل معجزة كبيرة قوي، اللي هي انشقاق حجاب الهيكل. حجاب الهيكل انشق من أعلى إلى أسفل. وفي نفس اليوم برضو الأرض تزلزلت والصخور تشققت. دي معجزة للطبيعة، حصل زلزال كبير وحصل الصخور تشققت، والقبور كمان تفتحت، فالقبور تبع الصخور برضو. بعد القيامة برضو حصلت معجزة جميلة قوي للطبيعة، انه خلى التلاميذ يصطادوا سمك كتير قوي بعد القيامة، وكانوا 153 سمكة في يوحنا 21. رابع نوع بقى من المعجزات الخاصة بالرب نفسه هي شفاء الأمراض أو شفاء المرضى. وطبعا هناخد عينات منها سريعة جدا، وهي شفاء، لو تتذكروا معايا، ابن خادم الملك من الحمى. كان في خادم للملك ابنه جاله حمى، شفاء في يوحنا 4. وشفاء حماد سمعان برضو من الحمى، كلنا عارفين الإنجيل ده في متى 8 ومرقس 1 ولو 4. وشفاء أبرص، أنا بس بديكم أمثلة. وشفاء مفلوج مطروح على الفراش، شفى واحد مشلول ومطروح على الفراش. واللي انتوا عارفينها بقى شفاء مريض بركة بيت حسدة من الشلل بعد كام سنة؟ 38 سنة من المرض. مرة شفى واحد صاحب اليد اليابسة، ايده اليمين يابسة مشلولة ما بتتحركش، وشفاه في يوم سبت، وده جنن اليهود طبعا. شفى مرة غلام قائد المئة. قائد المئة ده راجل وثني مش يهودي، كان عنده غلام بيشتغل عنده والمسيح شفاه. وشفى مرة نازفة الدم، لو تتذكروا برضو كان بقالها 12 سنة بتنزف دم، شفاه وهو رايح يقوم ابنة يايروس. شفى 2 عميان. شفى واحد أصم وأعقد، يعني ما بيسمعش ولسانه تقيل زي موسى النبي كده لما قال أنا ثقيل الفم واللسان كان بيتهته، ده برضو كان أصم وأعقد. وشفى أعمى بيت صيدا. وشفى انتوا عارفين طبعا مولود أعمى، المولود أعمى في يوحنا 9 في بركة سلوام. شفى واحد مستسقي يعني عنده مية في البطن، ودي عادة بتحصل لما يكون مراحل متأخرة من تليف الكبد. شفى مستسقي عنده مية في البطن في لو 14. وشفى مرة 10 رجال برص، فاكرين؟ والوحيد اللي رجع يشكره ما كانش يهودي، كان سامري، والمسيح مدحه. شفى مرة كمان 2 عميان عند مدخل مدينة أريحة. وشفى يوم خميس العهد بالليل لو تتذكروا الأذن اليمنى لعبد رئيس الكهنة لما بطرس قطع ودنه اليمين، برضه هم بيقبضوا عليه عمل خير وشفى العبد. فأعمال الرسل أقول لكم بعض أمثلة كده لإله المستحيلات انتوا تفتكروها معايا جدا في تاريخ الكنيسة في أعمال الرسل. حلول الروح القدس يوم 50 على التلاميذ وعلى المجتمعين في العلية كلهم، كانوا 120 نفس والعذراء كانت معاهم. حصل حاجات غريبة قوي، حصل هبوب ريح عاصف، ودي طبعا حاجة غريبة قوي ان يهب ريح كده في العلية، وألسنة من النار نزلت على رأسهم، وكمان اتكلموا بألسنة. كل دي إله المستحيلات. بطرس الرسول لو تتذكروا شاف شحات أعرج، كان في واحد قاعد يشحت عند باب الهيكل، الباب ده كان اسمه باب الجميل، شفاه بطرس الرسول الشحات الأعرج ده في أعمال 3. يقول الكتاب في أعمال 4 المؤمنين هم مجتمعين تزعزع المكان نتيجة صلاة المؤمنين. تخيلوا مجموعة بتصلي المكان يتزعزع والحيطان تتزلزل، ده ايه العظمة دي؟ إله المستحيلات. وانتوا عارفين كمان ان هو سمح ربنا بموت حنانيا وسفيرة. ليه؟ لمجرد ان هم كذبوا على بطرس الرسول وعلى الروح القدس، قال لهم انتم لم تكذبان علي بل على الروح القدس. بقى كذبة واحدة في العصر الرسولي تخلي 2 يموتوا؟ كان عصر قداسة. كمان نسمع ان الرسل كانوا بيشفوا ناس كتير، وظل بطرس، الظل بتاع بطرس كان بيشفي الامراض. نسمع كمان في اعمال 5 ان ملاك الرب بالليل راح السجن وفتح ابواب السجن، ومش خرج بس بطرس، خرج التلاميذ كلهم. نسمع عن استفانوس رئيس شمامسة، انتوا عارفين كويس قوي ازاي وقت ما كانوا بيرجموه رأى السماوات مفتوحة وشاف الرب يسوع قائم عن يمين الله الآب، وهو بيترجم شاف منظر إله المستحيلات، ربنا فتح له السماء ووراله الجمال كله وازاي المسيح عن يمين الآب. فيلبس
راح السامرة في أعمال 8، ويقول الكتاب عمل معجزات كتيرة قوي. العصر الرسولي ربنا اداهم نعمة المعجزات بغزارة. تعرفوا طبعا ازاي المسيح ظهر لشاول الطرسوسي وهو رايح يجر المسيحيين اللي في دمشق ويضطهدهم ويسجنهم، وقال له شاول شاول لماذا تضطهدني، في أعمال 9. شفى بطرس، شفى واحد مفلوج. خلي بالكم، بطرس وبولس الاثنين كل واحد منهم شفى مفلوج وأقام ميت. هنا شفى مفلوج، بطرس شفى المفلوج اسمه إينياس، وكان مشلول بقاله 8 سنين في أعمال 9. وعلى طول بعدها في أعمال 9 برضو بطرس الرسول أقام واحدة اسمها طبيسة، لو تتذكروا، اللي هي اسمها كمان غزالة، أقامها من الموت. بطرس الرسول لما كان مسجون في أعمال 12 يقول الكتاب ملاك الرب أخرج بطرس من السجن، جره كده وقال له تعالى معايا، وطلعه من السجن. في واحد كان مغرور قوي أيام الرسل اسمه هيرودس الملك، وكان لابس الحلة الملوكية وعمال يتكلم بعظمة وبغرور، لدرجة ان الناس قالوا ده ايه ده، هذا صوت اله وليس صوت انسان. ايه بقى المعجزة؟ يقول الكتاب ضربه الدود ومات، صار يأكله الدود ومات لأنه لم يعطي مجدا لله. في واحد اسمه عليم الساحر أيام الرسل في أعمال 13، كان بيسحر ويعمل عمل شياطين قدام بولس الرسول، وعلى يد بولس الرسول ربنا ضرب عليم الساحر ده بالعمى اللي كان مغرور قوي ده، لأن إلهنا إله المستحيلات في أعمال 13. بولس الرسول شفى واحد راجل عاجز الرجلين مقعد من بطن أمه، يعني من ساعة ما اتولد يا حرام وهو مشلول وما مشيش أبدا، يقول لك لم يمشي قط في مدينة ليسترا. بولس الرسول شفى المفلوج ده في أعمال 14. في مدينة فيليبي كان في واحدة جارية عليها روح عرافة، عليها الشياطين، وكانت بتضلل الناس. طبعا بولس الرسول أخرج الشياطين من الجارية دي في أعمال 16. في نص الليل لما كان بولس وسيلة مسجونين في السجن، يقول الكتاب في مدينة فيليبي برضو حدثت زلزلة عظيمة نحو نص الليل، وأبواب السجن اتفتحت وخرج بولس وسيلة. بعدها على طول بولس عمد سجان فيليبي هو والذين له أجمعون في أعمال 16. وزي ما بطرس أقام ميت، بولس الرسول أقام ميت. لو تتذكروا كان في شاب اسمه أفتيخوس قاعد في الدور الثالث وبيحضر العزة بتاع بولس، وقع ميت، وبولس الرسول أقامه من الموت في أعمال 20. وهو رايح روما بقى، ولأنه طلب يقف قدام قيصر، لو تتذكروا معايا حصل معجزة كبيرة قوي، نجاة كل أهل السفينة من الموت بسبب العاصفة الشديدة اللي قامت عليهم وهم في الطريق لروما. ونجا على يد بولس كام واحد، كلهم بقى متهمين ومجرمين رايحين يتعاقبوا في روما ويتسجنوا. نجا على يد بولس 276 واحد، ودي تلاقوها طبعا في أعمال الرسل في الأواخر. كمان آخر معجزتين في أعمال الرسل، بولس الرسول أما نزلوا جزيرة اسمها جزيرة مالطا في أعمال 28، في أفعى في تعبان مسك في إيد بولس الرسول، قالوا بس أكيد الراجل ده وحش عشان كده التعبان ده سم سمومه فيه وبس سمومه هيموت، ولكن كلهم لقوا إن بولس الرسول ما جرالوش حاجة ونجا من الأفعى اللي نشبت في إيده بعد ما أخرجها من النار. أخيرا بولس الرسول وهو في نفس الجزيرة مالطا حصل حاجة عجيبة قوي، إن مدير الجزيرة أو مقدم الجزيرة أبوه كان مريض بحاجتين، بالحمى وبالدوزنتاريا، وبولس الرسول شفاه في أعمال 28. أمثلة بقى بسيطة خالص كده ما تاخدش دقيقتين في تاريخ الكنيسة وعلى مدى 21 قرن، يعوزنا فعلا الوقت إن احنا نحصر عمل الله معنا كإله المستحيلات، وإزاي عمل مع كنيسته كجماعة وكأفراد. بس أنا هذكر لكم 6 أمثلة بسيطة وأغلبكم عارفينهم. يعني العذراء وحلة الحديد، لما متياس الرسول كان في السجن حلت الحديد بتاع السجن بصلاتها ونجت متياس من السجن. ظهورات العذراء المتعددة وظهورات القديسين دي معجزات ما تتحصرش، لأن إلهنا إله المستحيلات. ماري جرجس لو تتذكروا لما شرب السم وما أثرش فيه، مين يقدر يتجرأ ويشرب السم وما يأثرش فيه؟ أنبا بولا أول السواح اللي عايش في الجبل، كان بيجيله غراب كل يوم بنص خبزة يطعمه في الجبل وهو جنب عين المية،
ولما جاله الأنبا أنطونيوس في آخر أيامه الغراب جاب لهم خبزة كاملة عشان أنبا بولا جاله ضيف النهاردة اللي هو الأنبا أنطونيوس. قديس التوبة، الناس اللي كانوا ضايعين تماما وربنا عمل معاهم معجزات، زي مثلا موسى الأسود، قديسة بائسة، قديس أغسطينوس، مريم المصرية، دول كلهم ربنا عمل إعجازي بأنه توبهم وبقوا قديسين للتوبة وبنضرب بهم المثل. وأخيرا المعجزة اللي كلنا عارفينها وهزت مصر كلها، اللي هي معجزة نقل جبل المقطم على يد سمعان الخراز. يعني عشان أختم بس عايز أقول لكم حاجة، إن إلهنا العظيم هيظل دايما إله المستحيلات على مدى التاريخ وإلى انقضاء الدهور، له المجد الدائم في كنيسته من الآن وإلى الأبد، آمين.